مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد وبروتين جديد. نعم. روتين اليوم حيكون الروتين المسائي برمضان، روتين من الفطور للسحور. طبعا السفرة اللي انتم شفتوها هي كانت عزيمة، yes، نحن كنا عازمين رفيقه لأبي العريس، بتذكروا؟ عزمناه. طبعا فيديو العريس حيطلع لكم هلا فوق بال i البطاقة يعني. هلا انا وايفان خلصنا وفطرنا وعبينا كروشنا، شوفوا كل كرش مثل واحد شلون صاير. شوف شوف. هلا بعد ما عبينا كروشنا وارتحنا شوي بدنا نروح ونلعب طابة. كل المصريين بيعرفوا انه من عادات رمضان لازم نعم. الاولاد حجز يلعبوا كورة. طابة. حجز كورة. فهلا حنروح نلعب طابة انا وايفان. جاهزة ايفان؟ اكيد. قبل ما نبدا بالفيديو انزلوا تحت اشتركوا في القناة واضغطوا على زر ال like وانشروا الفيديو، اكتبوا تعليقات حلوة. وهلا حنروح نلعب الطابة ونرجع ونشوف شو حيصير معنا وشو حناكل بالسحور وشو حنعمل snacks، يعني بشو حناكل شو حنشرب وهي الشغلات كلها. يلا بسرعة ايفان، Let's خلينا go. ننزل لانه شكلنا متاخرين. Let's go. يا عزيز. هو فصل فصل ده البطل مفتوح. تعالى ده هيك. لا لا. يلا شوت بقى يا ابني. ايه يا ابني ده؟ ايه ده؟ شرفتوا؟ يلا شو صار معكم؟ ربحتوا وخسرتوا؟ لعبنا كذا ماتش وصورنا لكم وشوفوا إيه. لعبي ولعب ايفان. جبت انا ركلة حره. طب النسوان اللي بده يتفرجوا عليك شو العلامة الكرة؟ خلص الرجال هن بيلعبوا والنسوان ان بيشوفوا. شاء الله ارتحت انت؟ شوف ايش عم يمشي هذا. شوفوا شو صار بالجاكيت، يعني ما بعرف تشوفي. هذا سحاب خرب عادي بيتصلح. ان شاء الله طلعت بالاسانسير هيك بالمنظر. لا لا لا، كنت مخبي حالي هيك. بس تاخرتوا ها؟ إيه، كانت ساعتين. لا عملوا ساعتين، ده نص ساعة ما كان. ان شاء الله بس شوفوا لي، تا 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 تا، خلي يشوفوك، تا تا شوفوا تمه والنشح. انت كنت عم تلعب برجلك ولا بتمك ولا بشو؟ برجلي. ها؟ بس لأنه ما كان. ان شاء الله ارتحت انت اليوم؟ هدول اليوم صرعوا مخي، بدهم يروحوا حجز كرة طابة. طبعا هلا هاي حتكون كواليس تصوير الفيديو تبع الاسئلة اللي انتم بتشوفوه كل يوم. اتمنى انكم تشوفوه، واللي ما شافه لهلا يروح يشوفه. هاي هي السلسلة كتير حلوة، بدنا تفاعلكم عليها. هلا رح نصورها. اثنين ثلاث. مرحبا يا جماعة، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اليوم رجعنا لكم بفيديو جديد وبحلقه جديدة. اليوم حيكون اليوم السابع، اليوم السابع حيكون السؤال السابع، وكل ما الفترات بتزيد الصعوبة بتزيد. والله صار فينا نقول حلوة الشوكولاتة. يلا bye. مثل ما شفتوا يا اشقية يلي واقفين من بعيد عم تتفرجوا، هاي كانت الكواليس تبعات الفيديو. شفتوا الكواليس ما اسهلها؟ شفتوا كيف ما بنصور؟ طبعا هذا فيديو سهل يعني. عطشت. الفيديوهات الصعبة كيف بتكون حكمت؟ إيه. يوم كامل. بدي اروح اعمل لناس هيك قرايبنا، بدي اروح اسوي لهم في account هيك معلقين فيه وما بيعرفوا يظبطوه، فراح اعمل لهم اياه وارجع. يلا قوم، في واحد بده ينام. جيب لي مي. وين لسه في سحور قدامكم ها انتو؟ صحيح شو بدكم تتسحروا انتو اليوم؟ بيض. انت اللي بيض، شو بيض؟ طبعا هون كل واحد قاعد على تليفونه. ايفان حط كيس البزر، ما بيكتفي بالصحن، بحط الكيس. شو عم تتفرج انت؟ مستر بيست. مستر بيست. وانت يا حكمت افندي عم يعمل لقطات، لقطات كرة. شوفوا بس شوفوا. نزل لي story. بده ينزل story. ايه الغنية راحت. عجبك هيك؟ ايش هي اغنية؟ ما بعرف، كانت في غنية شفتها راحت. يعني ناقص تحط اغنية هيفا على صورتك انت. لا بدي احط اغنية شيرين. فرجينا الصورة، فرجينا الصورة. ايه copyright، copyright. وين ما نزلت على اساس تروح تظبط account مع account ما اعرف ايش. وانا عم بشوف تاج كتير حلو. اكتبوا لنا شو عم تحضروا مسلسلات؟ شو عم نحضر المسلسلات نحن؟ حكمت حكمت ما عم يحضر شيء هسه. انا ما بحضر بس تاج هيك. تاج حلو، وولاد ولاد بديعة. صديقات. في اغمض عينيك كتير حلو. ديبة وبديعة ما زالوا عم ياكلوا بزر، سميتهم هيك انا. اجري احمرت من الطابة. وجعتني. شو بتعمل انت؟ يلا. عم منتج الفيديو لاني بكره مو بالبيت فبدي يلا لاني عندك مدرسة، يلا. ايه تحدي طبخ عم نجهزه من اول وجديد، بدنا نعمل منه جزء ثاني، فانتم بدكم تكتبوا تحت بالتعليقات مين حيعمل، مين حيتحكم بالثاني، ماما حتتحكم فيني ولا انا اتحكم بماما. قصد حكمت انه انا اعمل فيه التحدي ولا هي. تحداه ولا هو يتحداني. ايوه بس. فاكتبوا التعليقات شو بدكم. الله ينور عليك. تحدي طبخ الافطار. ايوه. سفرة افطار، صح؟ ايوه افطار يعني. okay، انا تحكمت فيك هذاك رمضان، تتذكر الفروجة؟ ايه هلا حطلعكم فوق. ايه هون أو هون. عملت سفرة كاملة، برافو عليك وقتها. هلا اجى وقت السحور وانا رح اسوي البيض. ايفان معلم ايفان. استنى خليه يجهز السفرة كلها بعدين البيض لا لا مشان ما يبرد. هو لبين ما يخلص انا اكون خلص انا. يلا ده. يلا خلونا نشوف اول مرة رح يعمل. بس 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 بس. شو شو ناطط على الزيت انت؟ مو صوصية. حاج يلا بلش بلش. بس لسه الزيت ما حمي. لا مشان ما تطرطش لي اياها بعرف. يلا خلونا نشوف. لا ما علمتك تنتين سوا كسر. والله ما بعرف. والله اذا هلا توسخ لي الفرن انا بفرجيك. شو خايف؟ لا ايش؟ هي على فكرة الناس في ايه ايه ايه. كسرها منيح، كسرها منيح. ايوه. ايوه يلا. يا شاي بيضة. اخس يا ايوه. انا مو علمتك تكسر اثنين ببعض؟ شوفوا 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 الوحوش. بعد ايفان عم تجي قدام الكاميرا. يلا خليه هو يجرب، حكمت خليه يتعلم. تعلم يلا. يلا روح روح هيك، روح هيك مشان نشوفك. ايوه ها. روح. برافو يلا. شو عم بتجهز انت؟ delicious. شوفوا لي هال delicious. عندنا هون شوية زيتون. ايوه. عندنا هون لبن لبن غنم. ايوه. هون عندنا مربى وشوية زبدة. ايوه. عندكم هيك. وعندنا هون روح قلبي جبنة. يا قاعد بالليل عم ياكل تبولة هذا. اجيب لك الطبخة؟ يا ريت. هذا بياكل طبخة بالليل؟ عادي. شوفوا هون جهزوا أي في السحور. واحد، في واحد ريتشو. سحور خفيف نضيف. في واحد. نضيف. في واحد اسمه مين؟ ريتشو. ريتشو. هذا في حتة ثانية. شوفوا هيك صارت سفرتهم جاهزة، سفرة بسيطة ما بياكلوا كتير. يلا يلا شوفوا لي انتو سندويشة حكمت، شوفوا ها حكمت ما له غنى عن هالسندويشة، صيفا شتاء، رمضان غير رمضان، نهارا ليلا. شوفوا هاي سندويشته. خميسا جمعة. هاي ابوك انا اجى افتح الباب ايفون. شوف سندويشته بتشهي. هلا باخذ نصها حكمت. نهزر مع بعض. عم بيقول لكم يا سلام، تفضلوا تفضلوا معنا. انا مترجم. الله ينور يا اسطى. بيقول الله ينور يا اسطى. لا هاي واضحة يعني ما بدها ترجمة. هاي واضحة ما بدها ترجمة. هذا كان روتيننا الرمضاني لليوم من الفطور الى السحور. اتمنى يكون الفيديو قد نال من اعجابكم، واللي مشتهي على السحور يتفضل معنا ويتسحر معنا. اذا عجبكم الفيديو انزلوا تحت واشتركوا في القناة واضغطوا على زر ال like وانشروا الفيديو، اكتبوا تعليقات حلوة. ويلا بسرعة خلونا نقول سلام لاني جوعان بدي اكل مشان هيك بسرعة.